كانت وفاة الشيخ نورين وفراقه لأحبائه صدمة لهم، فاختلط الحزن بالشوق وامتزج الوجد بالنوى. أصبحت قلوب المحبين خاوية وهممهم هاوية. لكن والله ما كنت أتوقع أبدا في يوم من الأيام أنه أجلس مجلس عشان أتكلم عن نورين عليه رحمة الله، وكلنا أكفان مؤجلة. اتصل علي يوم الأربع وقال لي يا أخي نحن مسافرين ماشيين الشمالية. كويس، قلت له الشمالية؟ قال لي ماشيين حلفة، تمشي معانا. يوم الجمعة الصباح أنا كان رحلتي، كنت مسافر برا السودان، وهم يوم الخميس أظنه فجر الخميس سافروا. الترتيب هو رتبه ربنا سبحانه وتعالى. وأنا لما جو قالوا لي يا أخي نحن مسافرين ماشيين حلفة، اعتذرت، فأنا تعبان، حتى قلت له ما بقدر أركب، يعني المسافة طويلة الحلفة دي ما أقل من 12 ساعة 15 ساعة. قلت لهم أخوان والله تعبان. في مجموعة كده، المجموعة اللي احنا قاعدين نمشي الرحلة دي ما دايرين يتأخر مننا واحد، لأنه في انسجام كده. حتى لما أنا مرة تخلفت فهم كانوا زي في حاجة ناقصة كده. بتذكر آخر موقف يوم الثلاث كنت بايت معه في البيت، صلاة الصبح أنا نزلت مشيت المسجد قبله، جاء وصلى بنا. والله بتذكر أول البقرة بكى فيه بكاء شديد. بعدها أنا جيت البيت وهو ما جاء بعد الشروق. بعد ما جاء قلت له يا أخي والله أنا الزمن تأخر، بعدين مشي المواعيد قربت. قال لي والله ما فطرته ما بتمشي. بعدها سبحان الله بعد ما فطرنا وقال لي خلاص ان شاء الله بحصلكم مع الدكتور. والله خرج معنا ويحمل ابنته الصغيره دي الا بعراقي حافي الاقدام، يعني كانه هو مودع فينا. يعني سبحان الله، يعني طلع معانا لحد شارع برا بس يرتدع عراقي وحافي الاقدام وحامل بنته الصغيره دي. والله ده اخر عهدي بيهم، الكلام ده يوم الاربع. الرحلة والله سبحان الله، الرحلة دي ذات اللي فيها الحادث دي كان فيها كده حاجات كده غريبة. احنا ذات لو مشينا في عزاء، وصلتنا كده وصلنا بالمغرب، الزول الماشي اللي ذاته عنده ولد اخوه توفى، وجلسنا وعزيناه وطلبوا مننا بعض التلاوات كده. كل المشايخ ديل يقروا سبحان الله الآيات اللي قراها كلها كانت عنده علاقة بالموت، بدءا من شيخ نورين لغاية كلنا العشرة نفر كلنا قرينا، وأي واحد قرأ آية يا بتذكر بالآخرة يا بالموت. الآيات القراءة كلها كان عندها علاقة بالموت. سبحان الله. والله سبحان الله. مولانا يوم الجمعة العصر، يعني بعد العصر، يعني انتابني حال كده غريب، يعني قلق. بقيت استعيذ بالله واتوف على شمالي، يعني الحاصل لي شنو، انا ما عارف الحاصل شنو. خلاص حتى اخونا الشيخ علي ده فانا لاحظت عليه كل ما يقرا آية قبل ما يكملها بيبكي. ولما وصلنا هناك في حلفة، اخونا الشيخ علي القوني ده قال لي احنا اصلا ماشيين لها، هو عشان كبير في السن ويكون تعب ومرهق طوالي بينوم، يمشي الاستراحة بينوم، لكن الرحلة دي بالذات ما نام فيها ولا لحظة، وقرأ الفاتحة وهو واقف على حيله. بدأ طوالي وخش في البقرة وآل عمران، حتى الجماعة قلنا يا جماعة شو حصلوا الشيخ ده، هاي زول ده لو ما حصلته كمل الشغلانة كلها. فسبحان الله، يعني الرحلة دي كان فيها نوع كده من التجلي، والإخوة دي ذاتهم يعني كأنهم مفارقين. ففي أثناء ونزلنا ديك نحن قاعدين ففي كافيه، وخدت الترابيزة قدام التليفوني في الترابيزة، وكل مرة بيتصل زول بصمت التليفون، فماسك التليفون هو ذاته قال لي في خبر انه زي اللي حصل له حادث كده، افتح تليفونك. قال لي المرة دي جنت ولا شنو؟ قلت له ماله؟ قال لي قالت شيخ نورين توفى. قلت له فعلا جنت كده.
لأنه مستبعد الحكاية شديد، ولأنه الإشاعات كترت شديد في الحاجات، خصوصا المشاهير دي يقول لك فلان يتوفى شيخ. والشيخ طلعت عنه إشاعات كثيرة إنه كان يتوفى، ومرات إنه الشيخ عمل حادث. يعني إحنا كده متعودين على الجو حق الشيخ ده يعني. حتى في رمضان طلعت إشاعة إنه يتوفى وكده. يعني الجو ده بالنسبة لنا يعني ممكن تقول حسيناه قبل كده يعني. لكن لما كان الخبر حقيقة وإذا أكدنا من الخبر، او في الاول يعني تهجمت عليه وقلت له يا اخي ما اي زول يسمع حاجه يقولها. قلت له الحاجه اللي بتفزع الناس وتروعهم الواحد ما ينقلها، والحاجه الزول لما يقول كلام يتثبت منه او يتاكد. قال لي والله يا شيخ الكلام ده رافعه واحد اظن صحفي، قال لي صحفي في صفحته في الفيس وانا طلعته منه. فقمت طوالي اتصلت عليه تلفون الشيخ عليه رحمه الله ما بيرد. قلت دي يكون اصلا اشاعه ولا دار نقاش، اصلا مستبعد الحكايه، ما استبعادا للموت لكن يعني حبا نبت له وبتحس بانه الموضوع ده بعيد. وقلت له فعلا جنت، فعلا جنت دي. قمت قلت كده نرفع تلفوني، لكن برضه كأني اتاكد الموت حق. رفعت مديت تلفوني دار اتصل عليه هو ذاته، اقول له يا شيخ مطلعين اشاعه انك مت كده. ورجعت البيت عشان اشيل تلفوني. الأسرة في البيت حسوا الموضوع ما عادي، فقالوا لي في شنو؟ قلت لهم لا ما في حاجة، بس احنا ماشيين المناسبة بتاعت العز دي. مشيت لبست قلابيتي وشيلت تلفوني وطلعت برا فتحت التلفون واتصلت بأخونا الطيب عياد وهو قدام المصلي في إبريق. أنا توضيت مرتين، يعني ما عارف أنا نفسي قلق ما طبيعي. توضيت المرة الأولى والمرة الثانية، فقلت لعله يعني يكون عنده معلومة صحيحة بالخبر يعني، واتصلت عليه. اتصلت اخر حاجه اهداني تفكيري، اتصلت على اولادي في البيت وقلت لهم اتصلوا على زوجة الشيخ. فقدر الله سبحانه وتعالى انه الحاجه اللي ما كنا يعني ابدا ما دارت على خلد احد انه تكون، انه قال لي فعلا الشيخ عمل حادث. قلت له الكلام ده صح؟ قال له والله قالوا صح، الشيخ يتوفى. رد على المكالمة قال لي شيخ آدم إنا لله وإنا إليه راجعون. والله أنا لحظات لا عرفت روحي في السماء لا عرفت روحي في الواقع، أنا بعمل فيه وأنا ما عارف. أنا قمت طبعا بقيت طايف كده على الناس وبعاين في الناس زي ما أعرفهم جن إنس، المهم بقيت ما أعبر. لأنه يعني أنا راكب العربية وجسمي بيتهز كله يعني. أنا حتى كرعي ما قادر أثبتها، ما قادر أمشي لحد ما جوني ناس فمسكوني وقلت لهم يا أخي أخوي مات، لأنه ما قدرت أعبر يعني أقول لهم الحاصل شنو يعني. الحمد لله بدأت الرحلة من حلفة الساعة 11 وكان سايق الشيخ. الرحلة امتدت إلى لما وصلنا حتة اسمها الملتقى، نزلنا عشان نصلي العصر. نزلنا قام الشيخ قال لي يا شيخ سيد يا أخي أنا تعبت، امسك العربية سوق شوية. قلت له سبحان الله أي منطقة ننزل فيها طوالي الجماعة بيعرفوا الشيخ نورين بيجوا يصوروا معاه ويسلموا عليه وكده. الشيء يطمنا احنا ويطمن الناس على الإخوة الحفظة ديل إنه هم ذهبوا إلى الله في لحظات صافية، مشوا لله في لحظات صافية، لأنه الجو كان جو روحي. إحنا صلينا العشاء، صلينا المغرب وصلينا العشاء وعلى طهارة كاملة، وقاعدين سبحان الله. لما خلاص جينا نركب أنا تاني ركبت عشان داير أواصل السواقة، أخونا الشيخ علي الله يرحمه قال لي يا وسيد خلي الشيخ يواصل السواقة. قلت له حاضر. بدأ الشيخ نورين هو كالعادة يمدح، مدح مدحتين. فآخر مدحة لعله كان بيمدح في مدحة هي بتصف القرآن، فمدح لنا المدحة دي. بعد ما انتهى قعدنا من خلال كلمات المدحة دي قاعدين نتدارس في معانيها، معاني القصيدة دي أو المدحة دي. ففي اللحظات دي حصل الحادث الحمد لله.
حصل الحادث كده، لأنه العربية جات الدفار ده هو أصلا جاي من الاتجاه المعاكس، ونحن ماشيين الجنوب الجغرافي، هو ماشي شمال الجغرافي، وهو خلى مساره وخش في مساره. الشيخ حاول إنه يشيل العربية على اليمين، لكن القدر كان أسرع. والعربية ما اتقلبت سبحان الله. يعني حصل رجة من فوق، العربية ما كبيرة، الدفار ده كبير، حصلت رجة من فوق، والضربة كانت قوية على بالذات المشايخ اللي قدام، الشيخ نورين والشيخ علي، وفي النص عليهم رحمة الله، في النص شيخ عبد الله واخونا مهند في النص، عبد الله في اليمين وانا بالشمال. الناس المسعفين قاموا خدوا الناس كل احنا الخمسة خدونا جثث، فسبحان الله كان جنبي علي ده مستوعبه تماما، الشيخ علي بكامل هيئته ولابس عمته، هو نايم واخر نفس هو جنبي. لكن بعد ذاك تاني برضه حصل لي اغماء تاني، قاموا رفعونا في عربية كبيرة دفار. لحظة رفعونا دي أنا ما جايب خبر، كنت بنادي داير لي زول يرفع ظهري من ورا، لأنه كان نفسي كتم، كنت متمني نفس ولو مثقال ذرة، بقول يا فلان ويا، كنت جماعة قالوا لي أنت كنت بتسأل، أنا ما كنت واعي. قال لي أنت كنت بتسأل بتقول أخواني ماذا حصل لهم، لكن سبحان الله ما كنت شاعر بحاجة. وهذا أنا بقول لك دي اللطف ودي الرحمة هنا، يعني لو الألم ده كله ربنا نزل لك في لحظة واحدة ما يكون عارف يكون ولكن لا نقول إلا ما يرضي ربنا. إنا لله وإنا إليه راجعون وإنا لفراقهم لمحزونون. والله الكلام يطول يعني، لكن حياة نورين عليه رحمة الله كانت حياة، وموته أيضا كان حياة. إقبال الناس وبالأخص الشباب، وفاة نورين صارت لهم حياة، وما أدل على ذلك من حلقات الاستماع التي يعني يقوم بها إخواننا الحفظ القراء جزاهم الله خير لرد الشباب إلى الاستماع إلى القرآن الكريم. ولا شك يا إخوان أنه الله سبحانه وتعالى يقول: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. السماع للقرآن يستجلب الرحمة، فدي كانت من حسنة من حسنات نورين عليه رحمة الله. فعزانا أن الله سبحانه وتعالى خير منا لأخونا الشيخ نورين، وربنا اختار نورين من بيننا محبة في نورين، ولأن نورين خيار من خيار ولا نزكيه على الله سبحانه وتعالى. والله سبحانه وتعالى الذي أخذ أخونا الشيخ نورين إلى رحاب الدار الآخرة هو أرحم به وأحن به وأحلم به. وتذكرني مقولة النبي صلى الله عليه وسلم، فقال عليه الصلاة والسلام للصحابة: أما رأيتم تلك المرأة؟ قلنا: بلى يا رسول الله. قال: لله أرحم بأحدكم من هذه بابنها. فالله أرحم بنورين مننا في هذه الحياة، وعزاءنا إن شاء الله سبحانه وتعالى، ما دام أن الله سبحانه وتعالى هو أرحم بعبده نورين، فعزاءنا إن شاء الله لقاءنا وموعدنا مع نورين إن شاء الله الجنات. فأنا الشيء دار أقول وأطمن به نفسي وأطمن به أسر الأخوان الحفظة ديل والمسلمين ومحبينهم، هم الناس ديل يعني لا نزكي على الله أحد، لكنهم مشوا إلى الله سبحانه وتعالى وهم في جو إيماني، ناس قلوبهم معلقة بالله سبحانه وتعالى، يعني مشوا لله وقلوبهم معلقة به، معلقة بالقرآن، والله سبحانه وتعالى حسيبهم. يعني الشيخ نورين، يعني أنا ما قادر أقرأ شيخ نورين إلا وصورته موجودة في الجنازة حقته يعني، وكمية الناس اللي صلوا عليه وإقبال الناس على الجنازة وذهول الناس تماما، يعني الناس دخلت في حالة بتاعت ذهول. يعني أنا بتصل على كمية من الشباب وهم قاعدين في المشرحة، يعني الناس دخلوا في حاجة هستيرية، يعني ما قادرين يصدقوا الخبر، لأنه الخبر جاء فجأة وموت فاجعة، وفي نفس الوقت الحاجة قدامهم، يعني الشخص قدامهم وهم الآن في مشرحة، فتفاعل الناس مع الحاجة دي كان تفاعل صراحة مذهل جدا جدا. وقلت له ما أظن يمر عليه زول أبكيه في وفاته.
سبحان الله كأنه الموضوع ده نزل لي امتحان. أنا بكيت في وفاة شيخ نورين ده زي الطفل، بكيت بك وقدر ما أجي خاشر المجمع أبكي كأنه الموضوع ده حصل هسي. يعني قدر ما أنا أوصف لك عن الزول ده فاقدين وحاسين بأنه ذاته كأن أنا اليوم الليلة بعد أصلي بتلفت بحس بأنه الزول ده قاعد في المجمع، الزول ده ما طلع، الزول ده ما مات، الزول ده حاجة كده يعني الحمد لله على ما أراد الله. لكن بجد فاجعة، يعني فاجعة عظيمة جدا. وسبحان الله اكتشفت انه الشيخ ده يعني كان كافل أسر كثيرة جدا، وكان يعني بيصل ناس كثيرين جدا، لدرجة انه يعني الناس فقدوا الشيخ وفقدوا الأخ وفقدوا قارئ القرآن وفقدوا الرفيق وفقدوا أي حاجة بالنسبة لهم، لأنه أي حاجة بالنسبة لهم كان الشيخ نورين، عرب ولا عجم، سودانيين غير سودانيين، كل الجنسيات يعني كان عزاءها في الشيخ نورين.